الأرض. حسبنا الله ونعم الوكيل. تعالوا تعالوا. خالص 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 خالص. ليه جيب حمالة؟ هات حمالة، حمالة، هات حمالة. هات حمالة، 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 هات حمالة. حط حط يلا. حضر حضر الثاني، حضر الثاني. هات هات. هاي هون، هاي هون، في واحد. الله. ايه. هاي هون. هات هات كلها. حطها حطها في الحمالة حجي. وين ميت؟ ايه الميتين طالع لي اياها من هون الميتين. تعال هيك. يا اخي اجمعوا الجثث بمكان واحد بس. هذا النظام بشار الاسد، هذا هو الاصلاح، هذا هو. يا امام الاسلام وينكم؟ يا امام الاسلام وينكم؟ يا ويله، يا ويله من الله، يا ويله من الله، يا ويله من الله بشار. هاي عوايم بشار، هيك الدور، هاي الارهابيه تبعت بشار. المدنية عيشهم. يا ويله من الله، يا ويله من الله. واقف واقف، في واحد هون. يوف، هات النعالة، هات النعالة. مدنيين آمنة، وين الإرهابيين؟ لروسيا وأمريكا الكذابة. الله أكبر، الله أكبر. عشرات الشهداء أثر استهداف السوق الشعبي. الله أكبر. بزينة استهداف السوق الشعبي. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا رب. الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. الله أكبر. يا شباب هون في علم، والله هون في علم. هون هون كانوا واعدين، هون ما في، ما في، طلعوا واحد من الله أكبر. شوف إيه؟ إذا ما زالت طائرات النظام حتى هذه اللحظة والطيران الروسي يقصف بلدة بزينة بعشرات الصواريخ، أكثر من 20 شهيد سقطوا في هذه المنطقة حتى هذه اللحظة.